شوفوا مليح الكحبه تاعها كيفاش راهي. لحد الان مازال ما ركبتش تنفس. باش تسمعوا اللي ندير فيها. هذه هي نعيطوا لها لا كوكلوش ولا العوششه، هي عباره عن بكتيريا تقيس الاطفال الصغار واللي عقبالهم هو العبد الكبير. العبد الكبير يكون ما عندوش اعراض كبيره، يكون عنده كحبه خفيفه، يقدر يعدي الاطفال هذو ويسبب لهم لا كوكلوش، اللي هي مرض يقدر يكون خطير، يقدر يؤدي حتى بحياه تاع الطفل تاعنا. تكون كحبه على بعضها تلحق حتى يدخل يتقيا، لا ما الكبير اللي هو ما بيناتهم، ومع الاخر يدخل هو الطريقه هذه تاع